15 عارفين راسهم. حتى واحد ما عارف راسو je pense. لا. من غير حكيمي وبونو، سفيان امرابط والمزراوي والكعبي والنصيري ودياز والخنوس وناحي. وناحي. والكعبي. قلت الكعبي. ونصيري. قلت نصيري، واش قطع السميت اللي كنقول؟ الزلزولي. والزلزولي. زيد اخو باش. واخو ماش. زيد اكرد. نيف حتى هو عارف راسو غيكون لك. انا صلاح الدين. ما عرفتش. شكون ما عرفتش؟ انا عندك هادو، نعطيك البدا وحدين كاينين. ما عرفتش. راه غيبقاو. كاين صلاح الدين والكرواني وبالعامري في ال groupe. انا اللي واحد غيطير. شوف اللي كاين انا نقول لك اللي غيكون maximum غيكون عندك واحد، غيبقاو النقاش في واحد جوج ثلاثة لعابه اللي غيكون عليهم النقاش. اما شي à part هادو، شوف اللعابه اللي غيكونوا كاملين ما يكونش عليهم النقاش، ماشي ما يكونش عليهم النقاش. غادي يكونوا des surprises، غادي يكونوا des surprises. زعما tu penses في quel poste؟ ها؟ quel poste؟ غيكونوا des surprises اللور والقدام. في la défense. la défense. la défense اه. la défense. والقدام غادي يكونوا des surprises. des surprises ديال اللعابه اللي غيكونوا ولا ديال اللعابه اللي ما غيكونوش؟ لا. انا كنقول الزابيري، ايت بودلال غيكونوا في la CAN. الزابيري. غادي يكونوا des surprises. انا كنقول. ماشي des surprises اللي انا باغيهم يكونوا، لا لا، زعما ال sélectionneur غادي يكون عنده واحد، غادي يجبد من الشابو نتاعو واحد جوج ما ثلاثة السميات. انا كنقول الزابيري وايت بودلال. ايت بودلال نقدر نشوف، oui تقدر الا كانوا عندك، يكون عندك خمسه ديال les axes centraux، تقدر تمشي بايت بودلال. الزابيري الحساب هو راه الزابيري، انا j'aimerais bien انا الزابيري يكون في l'équipe nationale في هاد la Coupe d'Afrique surtout. اي شعيب قال لي مع عمه. مع عما. بالنسبة لي هو المفاجاة والتكناوتي. مع عما فين مع عما غيكون في ال côté اللي يكون فيها دياز واخو ماش. لا، فوت كيلعب à gauche. مع عما؟ oui. متاكد؟ تفرجت فيه. اه فوت فوت. فوت فوت. صافي في l'équipe nationale مع ال U20 كان في la droite، à gauche. ياسين مكناس قال لي الزبيري ومع عما هما les surprises. لا دابا واش دابا باش نتفاهم، واش اللي باغينهم يكونوا ديال الناس. لا ما فهمتينيش، واش اللي باغينهم يكونوا ولا اللي غيدير والد؟ التوقع ديالهم، la liste المفاجات اللي غيكونوا فيهم. توقعات. ماشي اللي باغيين حنا. ماشي اللي باغي، voilà التوقعات اللي غيقدر. حميد رمان فيسبوك قلنا البوفتيني، ياسين زعيتر حكيم زياش كاين، امسوان بلا زواق، هذه page امسوان، تحية ديال امسوان، قال لنا زياش، سمير غزال بوفال، سعيد بن محمد قالك انا كنتسنى. واخا نمشي نقلب على les autres commentaires ديال les autres commentaires. ان صافي هادشي وصلنا لحدود الساعه. انا انت بالنسبة لك؟ انا ما كنقول ما يكونوش مفاجات. زعما تزيد في la liste؟ لا ما يكونش مفاجات. ما نقصش من la liste. L'exception انا قلتها لك قبل، انا je crois l'exception اللي تقدر تكون ماشي هي مفاجاة او ماشي مفاجاة puisque déjà عنده l'habitude في l'équipe nationale، اللي كنقدر نقول ان اللي تقدر تكون هي ديال تكناوتي. mais à part تكناوتي كنقول ان la liste ديال l'équipe nationale ما تكونش فيها شي مفاجات اللي كبيره. حيت دابا خاص تعرف واحد الحاجه، هي دابا la liste اللي غتكون فيها 25 لاعب، 25 لاعب. خاص تعرف بان التجمع الاخر كنا ب 27 لاعب، 27 لاعب ما كانش داخل فيهم نايف اكرد وما كانش داخل فيهم حكيمي. Donc de retour غيولي عندك 29 joueurs، 29 joueurs خاصك مازال تزيد تنقص. donc كيفاش انك غادي تقدر؟ واش فهمتيني ولا فهمتيني؟ انا كنعطيك غير حسابيا كيفاش غتقدر تكون. رشيد طورينو قالنا بن عبيد والبوفتيني ولا سعدان. محال. oui. ما عرفتش. كريم. لا لا، ما حالش ما حالش، نعم. المفاجاة لا كانت. الثلاثة السميات اللي عطيتكم هذه عامين. واه، غنتسناو. صافي. On va voir, on va voir. سي وحيد قال لنا سيدي زياش شو بوفال la grande surprise، بوفال هو la grande surprise. انا عمر كوميسي قالنا بوفتيني ما كان سايس، حريمات بلانكا كازا. لا لا، ما je pense pas خويا. دابا تسولني اللي بغيت انا يكون في، تسولني اللي بغيت انا يكون في. انت شكون اللي بغيتي؟ اللي بغيت يكون مفاجاه. اللي بغيت يكون مفاجاة انا هو محسن ياجور. هو بوفال وزياش. بوفال وزياش. اللي بغيت انا، المهم ماشي اللي بغيت انا يكونوا في المجموعه، بغيت بوفال وزياش يكونوا في المجموعه، واخا عارف الناس صعيب انها تكون، ولكن هما اللي كنت كنتمنى يكونوا. ولكن كيف قلت لك قبل، la liste ديال فاطمة من بنكري قالت لنا بغيت الشماخ. تحية لاله فاطمة وتحية للناس ديال. اقول عندنا ثلاثه مزيان دابا، كاين صيري، كاين الكعبي، كاين ايكامان، كاين رحيمي، كاين لعابه اللي يقدروا يقضيو غرض ان شاء الله. واخا سيدي، حنا غادي نواصلوا حدنا على la liste، en attendant نشوفوا la liste ديال l'équipe nationale والاستدعاء ولا les convoqués من الناخب الوطني السيد وليد الركراكي. mais avant tout ça غادي نمشيو نتوقفوا avec notre jeu quiz الكره. quiz الكرة مع البنكة ليك by تجاري وفا بنك، البنكة 100% موبيل. سيادنا شاركوا معنا، صيفطوا le maximum ديال البنكة ليك. البارح تلقينا في le premier teasing البارح 14000 messages اللي وصلنا sur واتساب، 14000. واحد لقيت واتساب. ما تبلونطاش. كانوا الدراري شوروا عليا. اليوم encore plus الدراري في اخباركم pour le moment، ولكن ممكن انه اللي غيصيفط دابا. البارح اللي ربح معنا واحد صيفط message واحد، صيفط un seul message. اليوم صيفطوا، والبارح جا خدا ال bon d'achat مع طن طن. ما ساليناش حنايا، ما ساليناش، زاد الامانه. ديو الامانة انتوما وديو le bon d'achat ديال 1000 درهم. صيفطونا البنكه ليك على رقم الواتساب 06 000 49 803، 06 000 49 803. صيفطوا لينا فيها البنكه ليك، البنكه ليك، وان شاء الله tirage au sort غيكون دابا شويه، مع 11 ونص يكون le tirage au sort. واحد فيكم غنتصلوا به مباشرة على راديو مارس. خليو التليفونات حداكم، اللي غيشارك خلي التليفون حدا وبقى concentré معنا، لانه التليفون يقدر يصوني اليوم، ولا صونا تليفونك ربحتي bon d'achat. السؤال ديال من ديالك؟ ديالي انا. اليوم غنصعب شوية اليوم الدراري. لا لا. اليوم غنصعب راسكم باش تعاونوا عاونوا. المهم انا اليوم غادي نصعب. شاركوا معنا وصيفطونا البنكه ليك على رقم الواتساب 06 30 000 30 49 803. واحد موفق للجميع. quiz الكرة مع البنكة ليك by تجاري وفا بنك، البنكة 100% موبيل. اخا دائما كنتسنى بفارغ الصبر، كنترعد كنترعد، انا كنترعد. شوف، هو هي la liste ما غطيح حتى 12. تنساليو زعما ضد. انا جاي معول اليوم ندير conducteur على حساب هاد اللعيبة ديال. شوف، هو la liste غطيح حتى 12 تسالي. آه يا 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 يا. ما كاينش مشكل. شوف، انا حنايا نتمنى لهم التوفيق في هاد la liste وصافي. bien sûr bien sûr، الله يسهل على اي واحد كاين ان شاء الله، لانه احنا عندنا هدف واحد هو انه دابا لاحظت واحد إن شاء الله. الحاجه، ان الاغلبية دابا كيهضروا beaucoup plus على كيهضروا beaucoup plus على la défense، كيهضروا على l'attaque. milieu terrain صافي. Bouclé milieu terrain bouclé، صافي سالين. حتى واحد ما هضر على les gardiens. انا تيجيب لي الله ال milieu terrain اللي خاصو. هو اللي خصو يتزاد اللعابه. هو اللي خصو شي مايسترو، فهمتيني؟ parce que النحيله بوحدو راه ملي تيلعب معنا تيلعب مزيان. دياز راه حنا شفناه، ما مسكين هاد الايامات il est pas en pleine forme. انا تنهضر لك على les joueurs اللي غادي يزيدوا الكره للقدام. لا، دياز مع l'équipe nationale مني جاي n'est pas en forme، à part deux matchs واقع اللي كان دارهم مزيانين، à part ça il passe inaperçu في les matchs ديال l'équipe nationale malheureusement. نتمنى انه Coupe d'Afrique تكون هي هذيك التفرقيعه ديال دياز مع l'équipe nationale تكون في la Coupe d'Afrique. لا، قال لي وليد، قال لي شوف. carte maîtresse زعما في ال milieu terrain شاد بلاصتو وما كاين حتى شي حاجه، ما تقول هو امرابط، اما الاخرين كلهم اللي كاينين، فهمتيني؟ وسميتو كتعيطوا له العيناوي. والنحيله. فهمتيني؟ تا اوناحي، oui. اوناحي، parce que اوناحي ملي تيجي مع l'équipe nationale تيعطي واحد الدفعة vraiment، تيولي بشكل اخر. سي ايت الله، تحية لسي ايت الله، تحية كبيره، مسؤول سابق فريق حسنية اكادير، واحد من الناس اللي خدموا الحسنيه. قال لك بوفتيني. لا لا لا. حسنيه، سي ايت الله ضريبه. لا، هي شوف، bien sûr كاع اي واحد غيقدر يقدم الاضافة للمنتخب الوطني غنبغيو يكون في la liste. هي غير واحد le point très important، دابا حنا كنتسناو في هاد la liste اللي تقدر طيح مع 12 تسالي اخويا كريم. نسموهم ان شاء الله يتنسمو. ناقشت الغدا. ما غنناقشوش غدا. صافي، الا ما طيحتش. الا ما طيحش دابا قبل 12 ما نناقشوش غدا la liste، صافي. ولا هي زعما والله لا honnêtement زعما كانت غنناقشوا غدا الفوز والتاهل ديال المنتخب ان شاء الله. contre سوريا. هي honnêtement كنتمنى ان la liste اللي غادي تحط ديال وليد، حنا كجمهور مغربي وكمتتبع مغربي، نتمنى ان نخرجوا من الثوب ديال الاندية والثوب ديال الانتماءات. على هادشي داير، oui سي الدين. شوف، دابا هذا الاختيار هذا صعيب وصعيب بزاف، صعيب بزاف. bien sûr que صعيب، bien sûr. صعيب بزاف parce que الخبرة عندها واحد القيمة كبيره. الخبره، l'expérience joue un rôle très important في هاد la CAN هادي. وملي تكون مدرب ديال une sélection، حتى l'expérience تدخل وحتى هي تتميزنها بشي حوايج اخرين. بحال دابا ملي تنهضروا على هذوك الثلاثة اللي تنهضروا عليهم، على بوفال وعلى زياش وعلى سايس، هذوك عندهم l'expérience، ولكن واش l'expérience كافيه باش يزولوا des jeunes اللي عندهم peut-être la santé اما متالقين اما، فهمتي كيفاش؟ oui. ولكن توجد une Coupe d'Afrique عندك في الدار، هادشي كله تديرو في la balance، تدير كلشي في la balance. بحيث بوفال واش ملي تيدخل تيلعب مزيان، ملي تيدخل تيلعب مزيان. زياش غادي يقولوا لي ما لعبش، قالوا لي انا ما مشاش les vacances، راه مازال تيتريني هاد الايامات، مازال تيتريني. ما خداش الراحه. ما عرفتش، ما عنديش هاد les détails. سقسيت عليه، قال لك زياش مازال تيتريني. les joueurs ديال الوداد واخدين des vacances، هو ما خداش les vacances، مازال خدام. وعندك سايس، سايس واخا ما يلعبش، فهمتيني، راه بعد النوبة خصك des relais في قلب في ال terrain و des relais في قلب. ملي تجلس الشهر متجامع راه خصك des relais تيحترموه، تيعرف كيفاش سميتو، عنده التجربه. الا ما كانتش عنده les capacités باش يلعب، يمكن له يكون معاهم سميتو في concentration، parce que هذوك ال 25 اللي غادي يمشيو كلهم ما تيلعبوا. راه كاين اللي ما تيجي يقيس الكره 2 دقائق ما تيجي يقيسها. bien sûr، كان يبقى في les gradins، ما يقدر ما يلبسش كاع. Donc ملي تيكون عندك واحد الا مشينا ب quatre gardiens de but داخل راه واحد ما غيلبسش. شوف، ملي تيكون معك عندك واحد مع l'équipe الداخل وتيجي وعنده علاقة كبيرة مع المدرب، ويجي يقول له ها les sentiments ديال الدراري كي دايرين، ها علاش تيهضروا، ها شنو باغيين. هادشي تنشوفوا انا وتنقول الناس اللي تيبغيو الرياضة وتيبغيو الرياضة بزاف يمشيو يشوفوا واحد المدرب ديال كره اليد سميتو كلود اونيستا. كلود اونيستا درب الفريق الوطني د فرنسا شي 15 عام في ال hand، دا ال championnat du monde، Jeux olympiques، دا كل شيء. ووصل لواحد الوقيته بالله قال لك تنهضر مع الفرقة وتنخرج تنقول لهم خدموا بيناتكم، يلاه دي، وتاخذ حتى les joueurs importants اللي كانوا عنده، وهذوك les joueurs هما اللي تينظموا الفرقه. Donc تيقول لك le sport collectif c'est un échange بيناتنا، انا هو المدرب، وانا ماشي بحيث انا المدرب تنعرف كل شيء. لا، زعما honnêtement، la vérité، زعما هذا الاختيار بالضبط ديال هاد la liste بالضبط صعيبة بزاف على le staff technique ديال l'équipe nationale. رجعتي ليه؟ حيت لا، حيت l'événement اللي جاي. الحجم ديالو. فهمتي، لعب une Coupe d'Afrique à domicile، tu n'as pas droit à l'erreur. ماشي ما عندكش la marge. ما عندكش كدير، ما خصكش تغلط. كريم. اي اختيار خاص يكون دايز خلاه ساز من عين البرة، اي اختيار غيدوز. bien sûr. كريم. oui خويا. انا نكون مدرب ونكون درت هاد. درت هاد les grands exploits اللي دار وليد الركراكي وديك الشيء، والعلاقة اللي عندي مع les joueurs و certains joueurs، انا ما نكذبش عليك، انا نحل الباب ديال البيت وكل خطره في كل سميتو نعيط لثلاثة من اربعة ديال les titulaires اللي عندي معاهم واحد الهضره، parce que انا شفت العلاقة اللي عنده مع كتعيطوا له مع حكيمي. ملي جا حكيمي لل centre وتهضر معاه après la blessure، راه شي وحدين خصك تتكل عليهم. Bien sûr. وتهضر معاهم. كتشاور. وشوف وتقول له la vérité، خصو يهضروا معاك سميتو امدرا، اش بان لك؟ واش هذاك قبلتوه؟ واش نتكلوا عليه؟ À votre avis، حكيمي، qu'est-ce que tu penses؟ اكرد، qu'est-ce que tu penses؟ امرابط، qu'est-ce que tu penses؟ سايس، اش بان لك؟ واش هذاك سميتو نزعموا معاه بخير؟ انا كيفاش، comment vous le sentez معاكم في le groupe؟ واش هادي؟ Et c'est comme ça، هذا هو ال football. ال football ماشي لا انت تجلس هنا وانت ما تمشيش لهنا وانت تجي لهنا، ça marche pas comme ça ال football، surtout le football ديال دابا. Le football ديال دابا خصك تكون قريب les joueurs، وماشي كلهم، parce que ما تكونش قريب سميتو هذاك اللي كان تيلعب في موناكو، ما تكونش قريب الايجامان، ما تكونش قريب هادو اللي جداد مازال صغار، هادو عاد تيتعلموا، الخنوس، الزلزولي، قول لي انت شي سميات. Mais les cadres، هذوك les cadres، واحد ثلاثة من اربعة ديال les cadres، il faut partager avec eux le savoir. Bien sûr, je suis tout à fait d'accord avec vous اخويا، متفق Il معاك. faut partager avec eux le football، كيفاش نديرو، كيفاش ندخلو، اش بان لكم؟ واش انا هاش نقترح عليكم en tant qu'entraîneur؟ لا، الهضرة اللي قال سي عز الدين غير في le sens ديالها، لا هي كاينه انك تقدر انك كاين des joueurs اللي عندهم l'expérience، que ce soit في l'équipe nationale ولا في les clubs، باش انك كتهضر معاهم في شي حوايج، كيفاش الجو، كيفاش داير، كاين شي مشكل، كاين هذا، كتقدر تجاوب معاه في شي حوايج اخرين، y a pas de souci، mais باش عبد كتاخذ العظيم. عبد العظيم. Oui سيدي. انا كتهضر معاه tactiquement، mais les joueurs، شوف راه عندنا des joueurs mais تيلعبوا في ال haut niveau، très très haut niveau. راه اللي تيلعب مع لويس انريكي راه ماشي c'est pas n'importe qui، اللي تيلعب مع دو زيربي c'est pas n'importe qui. راه صاحبي واش هاد الناس هادو، زعما هاد الناس اللي تيقول لك لا لا دابا تتخربق، اش نخربق؟ والسيد حافظ 70,000 tactique وعارفها joueur، ما يمكنلوش يقسمها مع المدرب نتاعو. المدرب نتاعو ما عندوش l'expérience ديال هذاك، ما عندوش l'expérience ديال هذاك ال joueur اللي جالس في ال terrain. Quand même الواحد خصو يكون عارف بلا il faut qu'on partage nos idées، الافكار نتاعنا خصهم سميتو. انا شوف، انا la décision finale عندي انا en tant que sélectionneur، d'accord، y a pas de problème، ولكني راه معايا de grands joueurs تيشوفوا des explications، تيشوفوا شي حوايج، تيشوفوا كيفاش الفرقة نتاعهم خدامه، كيفاش non، زعما le savoir se partage، le savoir ما تيبقاش عند واحد. ولكن Bien sûr. ولكن واش تقدر ن appliquer ها سي عز الدين؟ نعم. واش نقدر ن appliquer بحال لما كتقول لا صعيب. شوف لا بغيتي تكون مدرب فنان، فنان كبير، تعرف تقسم الافكار نتاعك مع كل شيء، مع tes joueurs، مع ton staff، مع الاصدقاء نتاعك، مع اللي تيدربوا فراقي اخرين. هذا هو اللي تيبان مجهد comme entraîneur، تيف راسو وعارف اش تيدير. Les idées سي عز الدين، بعدا بالنسبة les clubs هذوك راه كيتمرنوا يوميا، هذه الاولى، وبالنسبه les clubs. دابا شوف، حنا نهضروا ماشي في ال sélectionneur، نهضروا حتى في العادي، entraîneur عادي تدرب الفراقي نتاعك. انا في الوداد عندي امرابط تيلعب، عندي زياش، وانا مدرب بحال السي بن هاشم. سي بن هاشم، pense que سي بن هاشم il est intelligent، تيتذكر معاهم، تيهضر معاهم. عادي، ولكن حيت كيشوفهم يوميا. دابا راه معاهم يوميا. دابا راه امرابط je crois دابا راه 5 شهور ومعاه ولا non plus، راه جاب من la Coupe du monde des clubs، دابا راه غادي 6 شهور. راه سفيان امرابط مع الركراكي من 2022. كيفاش؟ C'est la même chose، ça revient au même. لا، كيدار لي على مرابط مع ال club انه كيتمرن يوميا مع un entraîneur، mais في la sélection راك عارف عنده الى maximum عندك واحد 40 يوم في العام، الا ما كانش عندك تظاهرة ولا compétition، راه عندك des jours على حساب المواعيد الرسمية ديال المنتخبات. Donc اسمعني سي عبد العظيم، هادشي اللي تتقول تزيد تأيدني في ديك الشيء اللي تنقول، parce que ما عندكش الوقت بزاف. خصك تقسم le savoir مع هذوك اللي معاك، حيت الفرق بين مدرب و joueur، كاين des joueurs par exemple كي تعيطوا له، ناخذوا حكيمي واكرد وسايس وبونو، راه عندهم شي 5 سنين ما 6 سنين في la sélection اكثر من سميتو من ركراكي. راه عارفين كل شيء، ils savent tout ce qui se passe.